عيني اللي معاك بكرة شفت عيني اللي معاك شوقي ونايم بعرف اللي معايا شوقي ونايم بعرف اللي معايا بكرة شفت عيني اللي معاك بكرة شفت عيني اللي معاك شوقي ونايم بعرف اللي معايا شوقي ونايم بعرف اللي معايا. بهذه المناسبة جمعية نادي أجيال درعا تحتفي بالذكرى 19 لتأسيسها. هذه الجمعية المعروفة أو النادي معروف من داخل زاغورا. اليوم كانت هذه المناسبة لتجديد شراكات مع مدعمي النادي، على رأسهم منصة يول التعليمية التي نقدم لها الشكر، كذلك شركة صالحي برو، كذلك تزارين، كذلك مجموعة من الشركاء والمدعمين الذين دائما يواكبون هذه الأحداث الرياضية ويدعمون الفريق. حضرت اليوم في فعاليات الذكرى 19 ديال تأسيس جمعية أجيال درعا، ومن خلال هذه الذكرى جددنا الاتفاقية اللي كانت عندنا موقعة السنة الفارطة اللي كتروم المواكبة ديال الفريق النسوي لكرة القدم من خلال مجموعة من التجهيزات الرياضية وبرامج ديال الدعم المدرسي بالنسبة للاعبات والأسر ديالهم. التجديد ديال التعاقد مع الجمعيه هو في حد ذاته تجسيد العلاقه اللي تربط اجيال درعا بالمنصه التعليميه يول، وهو تبين القيمه اللي كتقوم بها الجمعيه والاهداف النبيله اللي كتروم لها، وحنا مستعدين باش نواكبوهم في السنوات المقبله باش يوسعوا الدائره ديال الممارسه الرياضيه ويسعوا انهم يتوفقوا ويتفوقوا رياضيا على المستوى العصبه وعلى المستوى الوطني. البرنامج ديالنا غادي يكون حافل ان شاء الله في 25 لان كما ذكرت في التدخل ديالي المغرب ان شاء الله مقبل على مناسبات رياضيه كبرى عالميه، وجميع الجمعيات الرياضيه تستحق انها تكون مسانده من قبل الفاعلين الاقتصاديين باش يرفعوا من وتيره العمل ديالهم ويكرسوا الممارسه الرياضيه على مستوى الشابات والشباب في ربوع المملكه الشريفه. كذلك هذه المناسبة جاءت لتثمين الأعمال الرياضية والأنشطة الرياضية التي يقدمها النادي الرياضي بزاغورا. نقدم الشكر لكافة الشركاء وعلى رأسهم السيد عامل إقليم زاغورا، السيد ممثل المجلس الإقليمي، السيد رئيس المجلس الجماعي،
كذلك نقدم الشكر لمدير المركب السوسيو ثقافي، مدير دار الشباب، مدير السيد المندوب المديرية الشباب، وكافة الشركاء والمدعمين الذين دائما نجدهم سندا لهذا النادي. Let's